وصلت 31 الف متابع بالانستغرام و32 الف بالفيسبوك. بالتالي راح اطلق مبادرة شجرة على كل 1000 متابع، يعني راح ازرع 31 شجرة. اول 8 اشجار راح ازرعها شخص يتكفل كامل السقي والاهتمام، بالتالي انا راح اخذ له 8 اشجار وراح ازرع له اياه. فتعالوا خلينا نشوف. لا تفاهم. احفر قول بسم الله. هنا الاشجار شوف عملاقة وكبيره، الحفر صارت جاهزة. هاي الماكينة خرافية، وذني تقدر تصير شجرة عملاقة. بعدين نقول بسم الله ننزلها بمكانها. طلعون هاي، خلي مي وبعدين تنزلها. منو يقبل انه يشارك ويانا بالفيديو الجاي ويقبل انه يعتني بوحده من الاشجار، حتى لو شجرة واحدة قدام بيته؟ اجي اجيب الجهاز وانا وياه نحفر ونزرع ويدير باله عليها. الحمد لله تمت المهمة بنجاح، زرعنا اخر شجرة، اول 8 اشجار من 31. انتم هم اذا تحبون تشاركون ويانا قولوا كم شجرة نجيب لكم ونجي نزرع. هاي الحملة ان شاء الله مستمرة لدعم التغيير المناخي اللي صار بالعراق. لازم كنا نساهم بشيء بسيط اللي هي زراعة الأشجار أو الحفاظ على المدينة من النفايات وتفاصيل أخرى. آخر شيء هاي الشجرة كانت، هسه اجى وقت إنه نقول لكم bye bye، نشيل هاي وبعدين نشيل الجهاز.